Suis-je؟ حنا اللي الدول الكبرى والعظمى كتحترمنا وكنحترموها. ايوا والنيجر، هاد الدول العظمى سيدي، حنايا دابا قلنا معليش نتيقوكم سيدي، نتيقوا بان اللقاء ديال تبون مع الميريكان يتم عبر لقائه مساعدة النائب نتاع وزير الخارجيه. تخيل معايا، الرئيس نتاع دولة قال لك هو كيحترموه الدول الكبرى والعظمى، وجايبين له المساعد ولا المساعدة نتاع النائب نتاع وزير الخارجية نتاع الدوله. تقول لي الاحترام، الاحترام، وانت كتهضر مع الامارات وما قادرش تذكرها بالسميه، خايف مرعود، وجعاتك هضره صاحبي. مالك ما كتخافوا نتوما والو، نتوما شجعان صاحبي. فين هي الشجاعة؟ قولوا يا ودي نحن كدا، انا كرئيس ديال الجزائر كنقول بان الامارات داكشي اللي كديروا ماشي هو هذاك. دولة عربية شقيقة، 22 دولة، باش كل وحدة تقول ياك ما كيمعني عليا. بحال هذاك السيد اللي ما عندوش السكر، فراسكم داك الخطة اللي دارها واحد المسخوط، ما عندوش السكر في الدار، جوه الضياف، جوه الضياف ما عندوش السكر، خصو يدير لهم اتاي. كي غيدير؟ شوف الذكاء، جاوه شي 15 واحد، ولاد الدوار ولاد القرية ولا ما نعرف، المهم جاوه ضياف رجال كاملين، حطوهم في داك بيت الضياف اللي كندخلوا لهم من الباب الخوخه. الاخوان اللي في البادية كيعرفوا القضية ديال الباب الخوخه مع الباب تيدار. الناس ديال الريف كيقولوا ذا واحد خوخ تا واحد تيدار. ايوا عندنا جوج ديال البيبان حنا في الريف، عندنا الباب الخوخه كتكون صغيرة، كتدخل كتلقى الروا à gauche و à droite، كتلقى البيت ديال الضياف. عاد كتدخل باب اخرى اللي كتدخلك لداخل. وكاين الباب تيدار، الباب تيدار هي الباب ديال الاشغال اليومية، صافي، كتكون كبيرة، كتكون عندها جوج ديال الدفات، كتسمى واحد تيدار، وهذيك الاخرى بالدارجة كيقولوا الباب الخوخه، والسنازيخ واحد خوخت. ما علينا، باب كبير وصغير، هذاك امازيغيه بنت عمي. المهم دخلهم من الباب ديال الخوخه، دخلوا لبيت الضياف، جلسهم، بغى يشربهم اتاي، ما عندوش السكر. شوف الخطة اللي دار، الخطة اللي دارها تبون دابا. قال لهم شوفوا الاخوان، غنحط لكم اتاي، ولكن راه واحد الكاس هنا مسوس، واللي جا فيه مسخوط الوالدين ما عمرو يتفرح. اتاي كيسان، كاين واحد الكاس مسوس اللي جا فيه مسخوط الوالدين وما عمرو يتفرها. فاضطرت الجماعة أن تشرب الشاي، أو اضطر الضيوف كاملين يشربوا أتاي وما يقدوش يقولوا بأنهم طاحوا في الكاس المسوس. كلشي يشربوه مسوس، وهذا ما عاقب هذا، كل واحد فيهم يعتقد أنه غير هو اللي شربه مسوس وأن الآخرين شربوه حلو. هذه هي الخطة اللي دار عمي تبون. عمي تبون قال لهم دولة عربية شقيقة، ما قادرش يقول السمية، وكيقول لك حنا قوة ضاربة. وباش كيعجبوني شي وحدين انا دوك الشيات نتاعو كيقولوا والامارات فيها مترين ونفرين وسطرين. ايوا ملي هي فيها مترين ونفرين وسطرين، علاش دايرة لكم القوق كاع لهاد الدرجة؟ 2 مليون كيلومتر مربع، والتاريخ والامجاد والجغرافيا ونوميديا وما قبل سيدنا عيسى وسيدنا ادم وقبل الفراعنة. ملي كاع نتوما هادشي كاع، وانتوما واحد نفرين بلبلوكم وما قادرينش تذكروا حتى سميتهم. لاش باش باغي تقنعوا راسكم؟ باش في عين حديدان. المهم هذه داخله في الموروث الشعبي المغربي اللي كيتعاود في القوالب ديال جحا حديدان ومن على شاكلتهما. اش قال واحد لهم؟ واش قال له واحد؟ قال لي شكرا سيمو، شكرا خويا على ال partage، الله يحفظك سي مصطفى. مرحبا بكم les amis، مليح ولا لا؟ كلشي مليح؟ فاميليا viva، تحياتي لكم جميعا. اعطيني النسخة تاع الدكتوراه ديالك. النسخة خويا غادي تكون متوفرة بعد المناقشة نتاعها ان شاء الله، غير تناقش تكون الامور رسمية مع الادارة نتاع مع العماده ومع الادارة نتاع مركز الدكتوراه ومع الجامعه. اللي بغاها مرحبا، في ال privé صيفطوها له PDF. شنو الموضوع نتاع اليوم؟ مازال لا، الموضوع كاين واحد الموضوع ولكن نخليوه يجي شوية بشويه، ما نحرقوش المراحل. كاين واحد الموضوع مهم، ماشي مهم، موضوع المهم فيه شي حويجات يعني. جنة ريتاج مرحبا مرحبا مرحبا. les amis، شكرا على ال partage كاملين، تحياتي لكم. سلام فيفانا، مرحبا بكم عمي. سلام فيفانا، سلام مريم، مرحبا، تحياتي لك. تيما مرحبا، ولا مرحبا. سيدي مصطفى الله يحفظك الغزال، الله يحفظك. خديجة شكرا بزاف. صحيت صحيت les amis، صحيت. نشربوا شوية نتاع المياه. تحياتي تحياتي، شكرا ماريا، شكرا شكرا ولاء، الله يحفظك، شكرا الله يحفظك. غادي نبداو ابن عمي، مازال ما بداوش ياك؟ مازال شوية تنوصلوا لذاك 20000 25000 تكبيسه. الاخوان بزاف نتاع التكبسات، نكبسو هاد كباس نوصلوا لواحد 10000 15000. تحرك شوية الالغوريثمات نتاع ال live وال partage حسب الاستطاعة نتاعتكم، وغادي نبداو بحول الله وقوته. نرجس مرحبا. دينا دينا، تحياتي دينا دينا. far from home، العز خاي far from home، الله يحفظك الحبيب، الله يحفظك خويا محمد، محمد العزيز، الله يحفظك اخويا محمد، الله يكبر بك. سيدي منير الغزال، تحياتي لكم جميعا. جيت في الوقت. مرحبا نرجس، مرحبا بنت عمي، مرحبا مرحبا بك، مرحبا مرحبا. البارح ما درتش live، اليوم عاود كنت على شوية ما فتحش live لان مازال عندي واحد شوية ديال المشاكل على مستوى العنق، ولكن قلت لا، ضروري نديرو شي اطلالة، نطنزو شوية ونضحكوا شوية مع les amis. دولة طابورستان تماما، هذاك غادي نبداو به، الدخلة ديال الموضوع غتكون هي هذيك. good morning، تحياتي، good morning العز، تحياتي لك. توحشك الخير اختي ماريا، الله يكبر بك بنت عمي، الله يكبر بك. اش غدير اش غدير، والله العظيم بيني وبينكم كاين شوية ديال ال moral، شوية يعني في اطار الوضوح، ال moral يعني l'énergie positive اللي يفترض نبارطاجيها معكم ناقصه عندي شوية هاد الايام. ايش غدير؟ كوكو كوكو مرحبا. ناقصك المغنيسيوم، يمكن المغنيسيوم. نرجس كاملين هكذا، لا حتى عليك نرجس، هذاك ال rythme باش كنتي غادية بان لي ناقص عندك، نقصتي ال rythme donc ناقصه l'énergie، donc l'atmosphère نتاع تيك توك لا تساعد في الحقيقه، لا تساعد. ما عرفتش واش خصنا نقاومو ونمشيو لذاك، يعني نبقاو في داك l'énergie اللي كنحاولوا نبارطاجيو مع بعضياتنا، ولكن بيني وبينكم كما كان الحال. لا لا، رمضان ما عندوش، بالعكس رمضان بيس، حمدناك يا ربي وشكرناك والله العظيم، بالعكس ولفناه. راكو عارفين الاواخر ديال رمضان كنولفوا داك ال rythme، صافي كنوليو مولفين كاع l'atmosphère. بالعكس حتى النهار ديالك كيكون مقسم واضح باين وشنو غدير وشنو كدير وشنو، يعني كاع les activités نتاعك واضحة باينة. الجسد ديالك كيكون مستانس مع واحد ال rythme اخر نتاع التوزيع ديال السكريات وباقي المواد سميتها الكالسيوم والمغنيسيوم والكافيين وداك النيكوتين، الله يعفو علينا كاملين. donc كيكون صافي الجسد ديالك يعني ولف. donc دابا حنا ملي غادي نسالي رمضان، غادي داك 3 ايام الاولى غتكون شوية عاود فيها واحد perturbation au niveau نتاع le corps. ولا التحولات البيولوجية والفيزيولوجيه والسارسترومورتوفولوجيا. سخسخاتني la navette والتدريب في كازا على عمل فراسي شي خبر مع فين لقطو. Bon courage، الله يوفقك، تحياتي لك. ومعليش معليش معليش، صعيب la navette في رمضان ولكن ما بقاش بزاف، donc ننتظر الجديد انرجيس، الله يوفقك. بن عمي بنت عمي، دابا غادي نمشيو ونبداو باش ما نعطلش عليكم. هاد التريكو جديد؟ لا ما جديدش اخويا، ما جديدش، قديم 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 قديم. دابا بنادم ولاو سد معاك التريكويات، واش جداد واش قدام واش كاينه، واخا ما يهمش ما يهمش. ننتظر زيارتك لاسبانيا اخي رمزي. كل مرة كنقول فراسك، واحد المرة تسجلت، دخلت باش ندير ال passeport، باش نجدد ال passeport، خلصت داك 50 اورو، خلصتها ونسيت وسمحت سمحت. الله يحفظك خويا رمزي، الله يكبر بك اخويا، الله يحفظك الله يحفظك. شكرا سي رمزي، شكرا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تنساليو شي امور مازال عاد عالقه، وان شاء الله يا ربي ننطلقوا. امازيغيه مرحبا بك، ديك الجن مرحبا، مرة أخرى مرحبا بالإخوان والأخوات كاملين، مرحبا بكم جميعا. ها حنا بدينا، غادي نبداو ابن عمي مع لا وزن لا هبة. اش غدير اش غدير بالقدر ديال الجوار انه يعني يتسخسخوا كل مرة، كل مرة كاين التسخسيخ. هاد المرة جات التسخسيخه بن عمي من النيجر. النيجر يا جدك عاود تستدعي السفير الجزائري. النيجر اخويا، النيجر النيجر، مع احتراماتي للنيجر طبعا وتقديري للنيجر، وكتبقى كما كان الحال دولة حتى هي من حقها تستدعي السفير اللي بغات، ولكن كتجي عاود معاه وكيستنى، كتجي مع عبد المجيد عواد، قال لك حنا الدول العظمى كتحترمنا وهو ما احترماتوش حتى النيجر. حيح في ذاك الحوار مع الامارات، قال لهم واش عرفوا شكون حنا؟ عرفوا مع من؟ Tu ne sais pas qui suis-je، على حد قول فلاق الله يذكره بالخير، Tu ne sais pas qui suis-je يا جدك، qui suis-je؟ حنا اللي الدول الكبرى والعظمى كتحترمنا وكنحترموها. ايوا والنيجر؟ هاد الدول العظمى سيدي، حنايا دابا قلنا معليش نتيقوكم سيدي، انتيقوا بان.